السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته تلاميذي الأعزاء، مرحبا بكم في هذا الفيديو. إن شاء الله في هذا الفيديو غنديرو الدرس الأول من دروس الدورة الأولانية من دروس الدورة الأولى مستوى ثالثة إعدادي بيوف. دائما ما تنساوش ديروا أبوني في لاشين ديالي اللي هي بروفيسور بين، وتبارطاجيو مع لي زامي ديالكم باش كلشي يستافد إن شاء الله بحول الله. دونك على بركة الله اليوم غنديرو هاد الدرس اللي سميتو quelques matériaux utilisés dans notre vie quotidienne، يعني بعض المواد المستعملة في حياتنا اليومية. دونك على بركة الله نبداو الدرس ديالنا. دونك أول حاجة غادي نعرفوها هي لا distinction entre objet et matériau، يعني خصنا نعرفو شنو هو الفرق ما بين l'objet et matériau. objet هو جسم و matériau هي مادة. دونك كما كتلاحظوا هنا عندنا واحد شيز اللي هي كرسي. هذا الكرسي دابا واش اوبجي ولا ماتيريو؟ دونك راه اوبجي، حيتاش هذا جسم، يعني جسم، اي جسم كما كان راه كيصلح لشي حاجه، كنديرو به شي حاجه. دونك هذا الكرسي راه صالح لشي حاجه. وهذا الكرسي راه الا شفتو مصنوع من اش؟ مصنوع من الخشب ومصنوع من حديد. دونك يعني مصنوع من جوج مواد. حنا كنقولوا مصنوع من جوج مواد، من جوج حوايج. هذوك جوج حوايج حنا كنقولوا جوج مواد. في الفيزيك راه مصنوع من جوج مواد، يعني شي حاجه مصنوعه من جوج مواد راه كتسمى اوبجي. دونك هنا كما كتلاحظوا عندنا واحد الصفيحه ديال لو فير، وهنا واحد الصفيحه ديال لو كويفا. واحد الصفيحه هنا ديال الحديد، واحد الصفيحه ديال النحاس. هاد الصفائح الا لاحظتوا معايا راه ما كيصلحوا لوالو، يعني ما عندهمش الشكل اصلا ديال شي جسم. دونك هما ce sont des matériaux. Donc un matériau est une matière utilisée pour fabriquer des objets. قال لي كل مادة راه كنستعملوها باش نصوبوا بها أجسام. Les objets sont constitués par un ou plusieurs matériaux. قال لي كل الأجسام راه كتكون ولا كنصوبوها من واحد المادة ولا بزاف ديال المواد. كما كتلاحظوا هنا الكرسي راه صوبناه من بزاف ديال المواد، ولكن مثلا الكرسي ديال البلاستيك راه كنصوبوه من واحد المادة. ان ميم ماتيريو، نفس المادة، بيرمي دو فابريكي ديفيرونت اوبجي، يقدر نصوبو بها بزاف ديال الاجسام. دونك دابا غادي نشوفو دي زيكزامبل ديالنا. دونك هنا عندنا اوبجي جسم، هنا ماتيريو كي لو كومبوز، يعني المواد اللي كيتكون منها. هنا عندنا فونيتر، نافذة، بوتاي، عندنا قارورة، شيز يعني كرسي، كانيت اللي هما قراعي ديال الكانيت. دونك كما كتلاحظوا هنا عندنا فونيتر. هاد لا فونيتر مناش كتكون؟ الا لاحظتوا عندنا لو فيغ، عندنا الجاج، ها هو اللي كاين هنا بالبيض ما كيبانش، ولكن راه كتكون من الجاج. شنو اخر؟ عندنا لو بوا، كتكون مناش؟ كتكون من الخشب. شنو اخر؟ الومنيوم. كاين الشراجم دابا جداد اللي هما الناس كيستعملوهم بزاف، اللي هما اللي مصنوعين من الومنيوم. يقدر بعض المرات كيتصنعوا كنستعملوا فيهم شي حوايج اخرين. شنو هما؟ المسمار اللي هو الحديد. دونك هادو هما المواد اللي كتكون منهم الجسم ديال لا فونيتر. دونك كتكون من الماده ديال لو فيغ يعني الزجاج، لو بوا اللي هو الخشب، الومنيوم اللي هو الومنيوم. دونك دابا القراعي، مناش كيتكونوا هاد القراعي؟ باش مصنوعين؟ كاين شي قراعي مصنوع من بلاستيك، وكاين شي قراعي مصنوع من لو فيغ يعني من الزجاج. دابا الكرسي كما قلنا قبيله مصنوع من الخشب، لو بوا. شنو اخر؟ لو فيغ ومن الحديد. وكاين دي كرسي اللي مصنوعين من بلاستيك. دونك اللي كانت مناش مصنوعين راه مصنوعين من لو فيغ. شنو اخر؟ الومنيوم. يعني اللي كانت اللي كنشربوا فيهم المناضه راه بعض كتلقى راه مصنوعين من الماده باش مصنوعين راه الحديد و الومنيوم.
دونك دابا غنمشيو نشوفو لا كلاسيفيكاسيون دي ماتيريو، يعني غادي نصنفو هاد لي ماتيريو ديال هاد المواد ديالنا غنصنفوهم. دونك لي ماتيريو pouvant être classés en 3 grandes familles، يعني غنصنفوهم لثلاث عائلات. الاولانيين هما لي ماتيريو ميتاليك، يعني المواد الفلزيه اللي هما لي ميتو، الفلزات. لي ميتو هما الفلزات، يعني مجموع ديال الميتال. الميتال هو فلز. دونك بحال هنا عندنا هنا فلز ديال النحاس الكويفر، وهنا فلز ديال الحديد اللي هو الفير. دونك هنا لا دوزيام فامي اللي هي لي ماتيريو اون فير، يعني المواد الزجاجيه. بحال هنا كاين شي هنا قارورات ديال نقدر نعتبرهم ديال الماء، وهما مصنوعين من الدجاج. دونك اخر عائله اللي هي لي ماتيريو اورغانيك، اللي هما المواد العضويه اللي اصلا في هاد العام اللي هو 3 اني كوليج نتوما غتشوفوا ستيك. دونك هنا غنشوفوا certains propriétés des matériaux. Chaque famille de matériaux présente un ensemble de propriétés communes. يعني دابا هنا غنشوفوا الخصائص ديال هاد لي ماتيريو. هنا عندنا ميتال، بلاستيك ولا فير. هنا عندنا كونديكتور الكتريك، يعني واش كيوصلوا لينا الكهرباء. واش الميتال اللي هما الحديد، الفير، الالومنيوم، الكويفر، النحاس، واش كيوصلوا لينا الكهرباء؟ وي. وبالنسبه للبلاستيك واش كتوصل لينا البلاستيك كما كانت البلاستيك، واش كتوصل لينا الكهرباء؟ نو. وبالنسبه للحديد اسمحوا لي لو فير اللي هو الزاج، واش كيوصل لينا الكهرباء؟ لا. دونك دابا غنشوفوا البروبريتي الثانيه اللي هي كونديكتور تيرميك، يعني موصل حراري، واش كيوصل لنا حراره ولا لا. دونك بالنسبه للميتال نشوفوا مثلا شي معلقه خديناها وشعلنا العافيه فوق البوطه، وهزينا ديك المعلقه وشديناها ومشينا حطيناها فوق ديك العافيه، واش حنا غنحسوا بالسخونيه في اللافان ديال المعلقه؟ غادي نحسوا بالمعلقه. يعني سي ان كونديكتور تيرميك، يعني الميتال راه كيوصل لنا السخونيه. وبالنسبه للبلاستيك لا. علاش؟ حيت دابا هذيك المعلقه اش كتلاحظوا نتوما دائما كيديروا ليها شويه ديال البلاستيك. علاش؟ حيت البلاستيك ما كيوصلش لينا السخونيه. وبالنسبه للدجاج واش كيوصل لينا السخونيه ولا لا؟ كيوصل لها بواحد، ما كيوصلهاش بزاف، يعني بواحد القياس قليل بزاف، يعني كيوصل لها بواحد القيمه قليله بزاف، يعني حنا كنعتبروها نو، يعني ما كيوصلش الحراره. دونك هنا خاصيه الاخرى اللي هي ريزيستانس او شوك، يعني ما كيتهرس، يعني الا لحتيه في الارض ما كيتهرس. واش الميتال الا لحتيه في الارض كيتهرس ولا لا؟ دونك شنو عندنا؟ دونك عندنا وي، راه الميتال الا لحتيه في الارض ما كيتهرس، كيقاوم، حيت غير هنا عندنا ريزيستانس او شوك، يعني ما كيتهرس. يعني الميتال الا لحتيه في الارض ما كيتهرس. دونك بالنسبه للبلاستيك حتى هو ما كيتهرس، ولكن هنا كاين واحد المشكل، لانه كاين شي بلاستيكات كتلحهم في الارض وكيتهرسوا، ولكن راه في البلاستيك فيه بزاف ديال الانواع، والاغلبيه ديال الانواع ما كيتهرسوش، ولكن كاين شي انواع كيتهرسوا، ولكن حنا في هذه الحاله راه ما كيتهرس. بالنسبه للفير نو، راه حيتاش الدجاج الا لحتيه في الارض كيتهرس، يعني ماشي ريزيست او شوك، يعني ما كيتهرس، يعني الدجاج كيتهرس. داكشي علاش غنديرو نو. بيرميابل او ليكيد، واش كيدوزو لينا السوائل؟ واش الميتا كيدوز لنا السوائل؟ نو. وبالنسبه للبلاستيك حتى هو. دابا ان شاء الله بحول الله غنشوفوا لا ديستانكسيون انتر سيغتان ميتون. دابا هنا بالنسبه للفلزات غادي نعرفوا كيفاش نفرقوا بيناتهم.
Donc les métaux les plus utilisés sont يعني الفلزات اللي كنستعملو بزاف هما لو فير Fe، l'aluminium Al، لو كويفر اللي هو Cu، وبالنسبة لو زنك اللي هو Zn. دونك ها هما هنا دابا هنا هاد ليماج اللي عطيتكم هنا راه دابا كتقولوا راه ساهلين باش نفرقوا بين هنا السميه ديالو كاين هنا كويفر، هنا لو فير، هنا الومنيوم، هنا الزنك. ولكن في الواقع راه الزنك والومنيوم ولو فير عندهم نفس اللون، يعني ما غاديش تفرقوا بيناتهم. يعني حنا دابا غنوريكم واحد الطريقه اللي غادي تشوفوها في الدرس اللي هي غتمكنكم كيفاش تفرقوا ما بين هاد الاربعه. دونك نبداو. دونك دابا ها هما شتيهم دابا الا عطيتهم لك بهاد الطريقه راه ما غاديش تعرف شكون هو الكويفر، شكون هو لو فير، شكون هو الالومنيوم، شكون هو الزنك. دونك اول حاجه كنديروها كما كتلاحظوا ما بين هادو، كتلاحظوا هنا هذا مختلف في اللون مع هادو. دونك هذا اللي مختلف اللي هو الكويفر كي داير اللون ديالو لا كولور روج بغيك، يعني عنده واحد الكولور حمراء بغيك. يعني فين جا هادشي اصلا، فين جا الاصل ديالو؟ راه الغوج بغيك، يعني لا بريك جا من لا بريك الاحمر، داك لا بريك الاحمر هو هذا لا بريك بغيك هو لا بريك، وغوج راه اللون ديالو احمر. دونك الكويف كنعرفو غير من اللون ديالو. ولكن بالنسبه لهاد الثلاثه الاخرين كيفاش كنعرفهم؟ دابا اش كندير؟ كنستعمل واحد ليمون، يعني واحد المغناطيس. اش كيدير ليا هاد المغناطيس؟ ما كيجبد ليا هذا، ما كيشد ليا هذا، ما كيشد ليا هذا، ما كيشد ليا هذا، كيشد ليا غير الثاني هاد اللي كحل شويه. دونك شكون هو هذا؟ هذا هو لو فير، يعني اتيري باغ ليمون، يعني كيشدو المغناطيس. دونك بقاو ليا دابا هاد الجوج الا شفتوهم حتى هما راه ميمكنش تفرق بيناتهم. دونك كيفاش كنفرق بيناتهم؟ اللي هما اصلا لو الزنك ولا الالومنيوم، ولكن شكون فيهم الزنك وشكون فيهم الالومنيوم. دونك اش كندير؟ كنمشي للطابلو. هما ديجا هادشي غتشوفوه في الدروس ديالكم، يعني كيعطيكم لا ماس فوليميك، الكتله الحجميه ديال هاد لي ميتو. يعني الومنيوم 2.7، الزنك 7.2، لو فير 7.8، لو كويفر 8.9. الا لاحظتوا معايا شنو اللي بقى لنا دابا؟ هنا بقى لنا الومنيوم والزنك. شفتوه هنا؟ شوفوا الكتله الحجميه ديال الزنك كبيره بزاف على الالومنيوم. دونك كنقولوا هنا اش كنقولوا لوغ، يعني ثقيل، يعني الزنك راه ثقيل على الالومنيوم. دونك اش كنقولوا دابا على الالومنيوم اللي هو 2.7؟ يعني هو خفيف، كنقولوا عليه ليج، يعني خفيف. داكشي علاش كتلقاو المقلات وداكشي اللي كتستعملو كاملين في الدار كتلقاو اللي مصنوع من الالومنيوم كتلقاوه خفيف، حيتاش الكتله الحجميه ديال الميطال ديال الالومنيوم راه كتكون خفيفه لا ماس فوليميك ديالو. صافي، هكا باش كنفرقوا ما بين هاد لي ميطون. دونك دابا غنشوفوا لا ديستانكسيون اونتر كيلك ماتيريو بلاستيك. يعني دابا شفنا لي ميطو، دابا غنشوفوا البلاستيك كيفاش غنفرقوا ما بين البلاستيك عاوتاني. il existe différentes sortes de plastique، كاين بزاف ديال الانواع ديال البلاستيك. دونك اول نوع هو بي او اللي هو لو بولي ايثيلين. هاد البولي ايثيلين عنده واحد الرمز اللي هو هذا، يعني هنا كاين 3 فليش كيدوروا هكا دوره، يعني غوسيكلاج، يعني قدرنا نستعملو نديرو اعاده التدوير ديالو بزاف ديال المرات. وهاد الجوج هو ترقيم ديال هاد بي او. يعني الا لقيتي جوج في شي تمرين ولا شي حاجه راه كتعني لك بي او. نتوما في هاد الدرس خصكم تعقلوا غير على شنو؟ على بي او. اما بالنسبه للسميه غتجيكم صعيبه شويه. دونك بالنسبه لهاد البولي ايثيلين الانواع ديالو بحال هنا هاد القراعي فاش كيديروا الحليب، وهاد البلاستيك الاكياس ديال البلاستيك، الصاك ديال البلاستيك راه مصنوعين من هاد النوع ديال البلاستيك اللي هو لي بولي ايثيلين. دونك غنشوفوا النوع الثاني اللي هو بي اس اللي هو لي بولي ستيرين. الرمز ديالو حتى هو لي فليش هكا، وكاين 6 في الداخل ديالو. الا لقيتي 6 عرف انه بي اس. دونك نعطيكم شي اكزومبلات بحال هاد اللي مصنوعين من هاد البلاستيك. يعني هادوك الجوطابلات اللي كنستعملو بزاف، اللي كناكلو فيهم الحلوى ولا اللي كنشربو فيهم المروندا، ولا هادوك
فرشيطات ديال البلاستيك راه هما كاملين مصنوعين من هاد النوع ديال البلاستيك اللي هو لو بوليستيرين. دونك دابا غنشوفو النوع الثالث اللي هو لو بولي ايثيلين تيريفتالات. دونك هاد النوع حتى هو اللي هو بي او تي، الرمز ديالو هو الرقم 1. فيما لقيتي الرقم 1 عرفوا انه بي او تي، عقلوا على بي او تي، عقلوا على هاد الرموز بزاف. دونك بعض الامثله بالنسبه للقاروره، هادو فاش كديروا الماكله ديال السناكات الى غير ذلك، راه هادو كاملين مصنوعين من هاد النوع ديال البلاستيك اللي هو بي او تي. دونك غنشوفوا النوع الاخير اللي هو بي في سي اللي هو لو بوليكلورور دو فينيل. بعض الامثله الرمز ديالو قبل نعطيكم. دونك دابا اش غنديرو؟ دابا غنشوفوا كيفاش غنفرقوا عاوتاني هاد ما بين هاد اربعه انواع ديال البلاستيك. كما كتعرفوا كيفاش غادي نعرف هاد الانواع؟ يعني دابا الا جاب الله ما عرفت انا النوع ديال هاد البلاستيك، كيفاش غادي نعرفو؟ بي او اللي هو لي بولي ايثيلين راه فلوت دون لو دوس، يعني الماء العذب، يعني الماء اللي كنشربو راه كيطفو فوق داك فوق الماء العذب، يعني كيكون في الفوق ديال الماء، ما كينزلش لتحت ديال الماء، يعني دائما كنكون في الفوق ديال الماء. وبالنسبه للبي اس اللي هو لي بوليستيرين فلوت دون لو صالي، يعني راه كيكون يطفو فوق الماء المالح. اي سو دوسو دون لاسيتون، وهو كيدوب فواحد الماده سميتها لاسيتون، كيدوب فيها كما كتذوب الملحه في الماء. دونك بالنسبه للبي او تي اللي هو لي بولي ايثيلين تيريفتالات، هذا اش كيوقع عليه؟ شونج لا كولور دو لا فلام اون فير، يعني كيبدل لينا اللون ديال العافيه الاخضر. يعني ملي كنشعلوا فيه العافيه، ملي كنشعلوا ليه هو، ملي كنهزوا ديك البلاستيكه ديال النوع بي او تي وكنشعلوا فيها العافيه، اش كيوقع اللون ديال العافيه كيتبدل. اش من لون كيتبدل وكيولي خضر. بالنسبه للبي في سي اللي هو البوليكلورور دو فينيل، هذا سو ديفورم دون لو بولون، يعني ملي كنديروه في الماء سخون اش كيوقع عليه؟ ديفورم، كيتشوه، يعني الشكل ديالو كيتبدل. دونك دابا غنشوفوا اخر حاجه اللي هي لي ماتيريو دومبالاج. يعني ملي كنديروا لومبالاج بالنسبه للوزينات وداك الشيء الى غير ذلك، اش خصنا نديرو، اش خصنا نحترمو الى غير ذلك. قال لك ان ماتيريو دومبالاج doit préserver la qualité des produits à emballer، يعني خص ضروري هادوك المواد اللي كنستعملوهم ديال لومبالاج خصهم يحميو لينا جودة ديال المنتوج ديالنا. Le matériau d'emballage ne doit pas réagir avec l'air et avec les produits à emballer، يعني خص المادة اللي كنستعمل باش ندير بها لومبالاج خصها ما تفاعلش مع الهواء الخارجي، وخصها ما تفاعلش مع البرودوي المنتوج ديالي. يعني مثلا نعطيكم مثال، الحليب اللي كنشريو حنا اللي كيكون في الكرتون، هذاك الكرتون راه ما كيتفاعلش مع الهواء وما كيتفاعلش مع البرودوي ديالنا اللي هو الحليب. يعني هذا دابا هذا كنسميه ماتيريال امبالاج، حيت الا كان كيتفاعلوا شي حاجه راه غيدير الخطوره، غيدير شحال ديال الاسباب عاوتاني. دونك ولي ماتيريو لي بلو تيليزي سون l'aluminium، المواد اللي كنستعملوا بزاف هما الالومنيوم، لو فير، لو كارطون، لو بلاستيك. يعني كنستعملوا هادو هما بزاف في المواد اللي كنستعملوا في لومبالاج.